مرحبا بكم مرة أخرى في الفيديو الثاني اللي نكملو فيه شرح الدرس ديالنا. دونك فالور اي ترانزلاسيون لي فيكتور اي ترانزلاسيون سي بون. بون جي وليت نقول لك باش نعطيكم واحد كيما قلنا قبيله كنديرو لا سوم ديال دو فيكتور ا بي بلس بي سي سي بون. بحال كنفاريو بي كتعطينا هي ا سي. هنا درنا لاديسيون كذلك يمكن لنا نديرو لا سوستراكسيون. كيفاش يا استاذ؟ حنا غنشوف كيفاش. بون عندنا ا بي بلس ولا ندير ا بي موان ا سي. هاد السون ديال فيكتور وعندنا سوستراكسيون ديالهم غتجي لنا هي ا بي بلس موان ا سي سي بون. هنا عندنا ا بي بلس هنا غنشونجو غير لي بوان غتولي هي بلس سي ا. يعني شفنا قبيله في الدرس ديال لي فيكتور اوبوزي يعني متجهتين متقابلتين واضح كنشونجو غير لي بلاص. دونك هنا عندي لاديسيون بحق نشونجي لي بلاص غتولي هي سي ا بلس ا بي اوتوماتيكمون بحال كنبغي ا هي سي بي سي بون. هذه شغل بالنسبه للسبستراكسيون لاديسيون سي بون سي بون. دونك دابا غندوزو للترانزلاسيون يعني ازاحه ترانزلاسيون. سي بون. دابا شفنا لي فيكتور سي بون منكونش عندكم فيها شي اشكال. دونك دوزو للترانزلاسيون. الترانزلاسيون فيها اون سول ريغل هي هذه. دونك انا كتبتها هنا ان فرونسي او انا باش نشرحها يعني بلغتين معا. قلنا ا بي متجهه غير منعدمه يعني عندنا ا بي متجهه غير منعدمه سي بون. ا بي متجهه غير منعدمه و ام نقطه من المستوى وعندها ام بريم صورة ام بالازاحه التي تحول ا الى بي. دونك هي ا بي ايكالا يعني اوتوماتيكمون ملي كتكون عندنا هاد لي كونديسيون يعني كتعطينا ا بي ايكالا ام ان سي بون. عندنا ا بي فيكتور نون نول يعني et m c'est un point de m point de plan. Le point m prime l'image de m par la transition AB. Donc AB égale à m prime. كيفاش أستاذ؟ حنا غنشوف. بون نحتاجو أننا غادي نرسمو متجهة سي بون. عندنا واحد المتجهة أخرى هي AB. عندنا هنا m سي بون m. كيفاش غنديرو ترانزلاسيون؟ سي تري سامبل. غادي ناخدو ان كنمشيو غير مع لي كونديسيون اللي عندنا يعني ام بريم هي ليماج دو ام باغ لا ترانزلاسيون ا بي يعني هي تكون عندنا واحد النقطه هنا نسميوها ام بريم بالازاحه التي تحول ا الى بي. يعني اوتوماتيكمون غنشد هنا هذه وغندير هنا اوتوماتيكمون هكا ونختار نفس الباور يعني نفس القيمه ديالو نفس هذا. أنا هنا ام بي. دونك ا بي ايكالا ام بريم. ملي كيكون عندنا ا بي ايكالا ام بريم هما نون اليني يعني غتكون عندنا ا بي الكوادراتور ا بي ام بريم شنو متوازي لها باراليل كاع سي بون متوازي لها سي بون. هذه هي القاعده الوحيده اللي عندنا في المتجهه والازاحه يعني في الازاحه في الترانزلاسيون. هي اللي شديناها وطبقوها في جميع ليزيرسيس كاملين اللي عندنا. حنا غناخد ديكا هنايا اللي كيكونوا ناخدو يعني بليزيور ديكا اللي بوسيبل نشوفوهم. غنشوف واحد ديكا يعني ترانزلاسيون ديال البوان، غنشوفو ترانزلاسيون ديال دروات، ترانزلاسيون ديال سيغمون اكسيتيرا سي بون. بون غير هنا هاد ليكسبريسيون يعني هاد ليكسبريسيون تكون طويله بزاف يعني نبقى نقول انا يعني بوان ليماج دو ان بوان يعني دو بوان ان بريم ليماج دو بوان ان باغ لا ترانزيسيون ا بي كدا يعني اوتوماتيكمون كنفاسيوها يعني كتجي تري فاسي بحال هكا كنقولوا ناخذ تي هي ترانزلاسيون ديال ا بي ياك يعني شنو ليماج ديال ام ايكالا ام بريم هكا كتكون يعني ترانزلاسيون ا بي يعني ليماج ديال ام هي ام بريم يعني كنفرض هكا يعني كنتفاسيوها هكا يعني لا مكتوب بزاف يعني كناخدو
le point M prime l'image de point M par la translation AP. يعني نقولوا حنا M prime soit M بالإزاحة اللي تحول A إلى B أوتوماتيكمون كناخذ T يعني هي ترانزلاسيون نقول AB اللي متجهة يعني تحول A كي ترانزليت A vers B هي l'image ديال M شنو هي M prime سي بون يعني بحال غير كنقصو من يعني دابا كنكتبو بزاف كنوطيوها بهاد العبارة سي بون دابا غنشوفو حنايا دي كا لي بوسيبل نشوفوهم يعني ثم يعني ترانزلاسيون ديال البوان دابا غنشوفو ترانزلاسيون ديال البوان بحال دابا عندنا ا بي اوتوماتيكمون قلت لك تي translation que vers A vers B يعني translation AP vers يعني translate A vers B لأن البوان A هي اش يعني اوتوماتيكمون غنمشي من هنا من A vers B غتعطيني هي B سي بون اوتوماتيكمون B إلا قلت لكم translation ديال A ديال الفيكتور AP ديال البوان B غتكون يعني غنشد عاوتاني هذا ونهبط عاوتاني لتحت هنا يبقى الميم فالور هادو غتكون هي بي بريم هادي بي بريم اللي كتكون عندنا هنا اوتوماتيكمون كتعطينا هادي افورسمون كتعطينا اللي كتكون عندنا هي عندنا البوان بي هادي اوتوماتيكمون غتعطينا البوان بي هي ميليو ديال ا بي سي بون ا بي بريم سي بون دابا درنا ترانزاكسيون ديال البوان شتي عطاتنا يعني بي بريم هي يعني بي ميليو ديال ا بي بريم سي بون دابا نشوفو ترانزاكسيون ديال دروات دابا كان عندنا مستقيم دلتا دروات دلتا وعندنا واحد فيكتور اي كوم قلنا شنو هي ترانزلاسيون ديال دلتا غادي تكون هي نشدو هاد الدلتا هذا اوتوماتيكمون نديرو ليه واحد ترانزلاسيون هنا واش كيعطينا اوتر دروات هو دلتا بريم هي دلتا بريم دونك هي كتعطينا هادي الا كان عندنا هذا وهذا المستقيم علاش كتعطينا صدون هو ان دلتا parallèle avec delta prime. C'est bon? C'est-à-dire que nous avons une translation de droite. C'est bon? C'est bon, d'abord, il y a une translation de sigma. Par exemple, un sigma. Là, quand j'ai un sigma comme ça, c'est une AP. عندنا واحد فيكتور كومسا يعني غنديرو هاد البوان كومسا هنا غتجينا هنا بوان ا غنشدو هادي نفسها هاد اي غنديرو واحد الازاحه هنا تقريبا غتجينا بحال هكا بالروج هادشي مزيانه نديرها بحال هكا شوف هادي هي غير درت لها ترانزلاسيون يعني درت لها غير من هنا لهنا درت واحد الازاحه عطينا هنايا هي بي بريم ا بريم بي بريم يعني ترانزلاسيون ديال ا بي يعني الفيكتور ا بي ديال لو سيغمون ا بي اوتوماتيكمون هي ا بريم بي بريم سي بون دونك ترانزلاسيون سي تري سامبل يعني انطلاقا يعني عندها واحد الغولاسيون بالفيكتور دونك ديما كنقولو ترانزلاسيون افيك لو فيكتور كوا لو فيكتور ا بور لو فيكتور اي ولا لو فيكتور هنا ركزوا على لو فيكتور اي دونك هنا لو فيكتور اي يعني دي توجور ترانزلاسيون عندها غولاسيون افيك لو فيكتور دونك ترانزلاسيون افيك لو فيكتور اي qui
كيترانزليت ا بي هي شنو هي السيغمون ا بي هي السيغمون ا بريم بي بريم، يعني ازاحه ديال قطعه ا بي بالمتجه التحول المتجهه اي هي القطعه ا بريم بي بريم. سي بون، هادشي اللي كاين في الترانزلاسيون، يعني كاين في الازاحه راه هكا. دونك نتمنى انني في هذا الفيديو الاول والفيديو الثاني نحاول نشرح لكم اغلبيه التساؤلات اللي كنتو تسولوني عليها. ما بقى لي الا انني نشكركم، وبقات غير واحد ملاحظه بسيطه. جميع المحافظه على الصحه ديالنا، غير استشيفوا، بقاو في داركم، والى اللقاء.